tengo miedo a perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última. في ايه بس يا فريال؟ معقول كده؟ يعني مزيكا قلنا ماشي، لكن كل يوم تصحيني على صوت رزه منعكشه بتاعتك كده، مينفعش. قمر دي هتجنني يا رياض، كل مره اقول لها ترتبي الاكسسوارز بتاعتي تغير مكانها، يعني حاجه بقت تشل بصراحه. اه معلش معلش، بس بص يا فريال، يعني في حاجات الواحد لازم يعملها بايده، فاهمه يعني ايه بايده؟ وانت الحقيقه كل حاجه بسيطه عايزه تعمليها بتخلي حد يعملها بالنيابه عنك، كده ما ينفعش. مش كل حاجة أمر أمر أمر، ما ينفعش خالص كده يا فريال.